البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، وان شاء الله تلقاكم الفيديو تاع نهار اليوم كامل بخير. معكم احلام. اليوم كما العاده جيتكم بوصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله يا رب يعجبكم. اليوم جيتكم بالوصفه تاع خبز تونس يا البنات، باش نقول لكم بزاف هايله هذه الوصفه، ويجي بزاف معسل. وثانيك يعني شغل وصفه يعني او تدبيره الخبز اللي يكون عندكم يابس. ودركا البنات اذا عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم ما تنساونيش بجام وكومنتار والاشتراك في القناه، باش هكا تدعموا القناه وتطلع لي قناه ويلحقكم كامل جديد. ونسيتكم بلا ما ننسى رمضان مبارك للجميع، وتابعوا الفيديو حتى الاخير ويلا نبداو. بالنسبه للمقادير تاع الوصفه تاع نهار اليوم ماشي بزاف وبزاف اقتصادي. تابعوا معايا المقادير. نسحقوا 4 حبات تاع بيض، ونزيدوا معاهم يعني ازاز تاع حبه تاع برتقال او 2 حبات. كما راكم تشوفوا نسحقوا معاها نص كاس تاع سكر. وانتوما على حساب الحلاوه اللي تحبوها تقدروا تنقصوا، باسكو من بعد هذه التحليه راح نعسلوها. يعني اذا حبيتوا السكر بزاف زيدوا يعني اكثر من نص كاس، واذا حبيتوا قل ديروا قل. انا هنا نخلط كامل المكونات حتى السكر تاعنا يبدا يذوب. وصفه بزاف سهله، ما تحتاج لا باتور لا والو، غير بالفوي. من بعد انا هنايا نزيد عليها نص كاس تاع سمن، وزدت له يعني كملت له بالزيت. يعني شغل هو كان كاس غير ربع تاع سمن، وزدت كملت له بالزيت. اذا كانت عندكم المارغرين ولا زيدوا خلطه مع السمن، المهم السمن لازم تكون متواجده باش الوصفه تاعنا تجينا بنينه. نخلطوا كامل مليح مليح. من بعد انا هنا زدت كاس غير ربع تاع كاوكاو يكون محمص ومرحي رقيق كما راكم تشوفوا. هذا الكاوكاو يزيد لها بنه يا البنات، واش نقول لكم وصفه يعني يجيك شغل معسل، وتحسي يعني كي تاكلي في البقلاوه وصاي. وبالنسبه للكاوكاو يعني تقدروا تستغنوا عليه، كما تقدروا تعوضوه باي مكسرات اخرى. هنايا انا كنت دايره في هذا الطبسي كاس ونص تاع شابلوغ. انا هنايا درت قيس تاع كاس تاع شابلوغ. من بعد نشوف ونزيد عليه باكي تاع خميره تاع حلوى. نخلطو كامل مليح مليح باش هذيك الخميره كامل يعني تجانس مع المكونات الاخرى. والفرن ديجا كنت شعلاتو. شوفوا كيفاش يجي القوام تاعها. هذا هو يعني هذاك النص كاس تاع الشابلوغ مانيش راح نزيدو. ها هو يعني درت كاس تاع شابلوغ برك. من بعد انا هنا جبت البلا تاعنا اللي كنت دهنته بشويه تاع سمن. يعني اذا حبيتوا يجيكم طالع ديروا في بلا صغير، واذا حبيتوا يعني هابط كما انايا درتو في هذا البلا. من بعد تفرغي كامل الخليط تاعك. شوفوا القوام تاعو كيفاش يجي، يعني شغل يجي معسل. من بعد هنايا تسولوا يعني كامل الوجه تاعو باش يعني يطلع بنفس السمك. هكا يعني بعد ما تسولوا كامل بالمغرف يعني تخبطوه شويه بيدكم باش كامل الحواف يوصل لهم الخليط. من بعد نديروه يطيب. هنايا بعد ما خرجتوه يعني من الفرن يعني وهو سخون، الحسيله كانت بارده كانت متواجده عندي، نعسلوه كامل كما راكم تشوفوا. ومن بعد بالنسبه للتزيين اختياري، انا درت له نواة كوكو من الفوق، وانتم تقدروا ديروا له يعني كاوكاو مرحي او اي يعني تزيين اخر.
هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم، يعني خبز تونس جا بزاف بنين وبزاف معسل. ان شاء الله يا رب تعجبكم الوصفة، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. واذا عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم ما تنساونيش البنات جام او كومنتير والاشتراك في القناة باش يلحقكم كامل جديد وتدعموا القناة. ودركا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم. كانت معكم احلام من قناة احلام تي في، وصحة رمضانكم وصحة فطوركم. سلام.